بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم متابعيني. إحدى المتابعات طلبت مني أسوي لحم بعجين. اليوم راح أسوي لكم لحم بعجين بطريقتين. انتوا الطريقة اللي تشوفوها سهلة عليكم تقدرون تطبقوها وتسووها. تابعوا فيديوهاي للأخير وشوفوا طريقة التحضير وطريقة العمل للطريقتين، وإن الاثنين يعني سهلات ما يرادلهن شيء. هسه نبدأ بالمكونات. هنا عندنا لحم عجل أو غنم اللي المتوفر عندكم. عندنا هنا ليه الأساسي، هنا عندنا ليه تنطي الطعم الطيب للحم بعجين. عندنا بصل، عندنا فلفل أحمر، فلفل أخضر، إذا متوفر عندكم زنجبيل فريش، إذا ما متوفر عادي تخلون الباودر. هنا عندي طماطيتين وسط أنا ثارمتهن بإيدي. عندي هنا تقريبا 4 خواشيق معجون طماطة. التوابل عندي فلفل فلفل أسود، بابريكا حمراء، وثوم باودر، وبصل باودر. خليت البصل بمحضرة الطعام وثرمته ثرم ناعم، وهسه أبدي أعصره وأتخلص من المي مالته كل زين. شوفوا كمية المي اللي طلعت من البصل من بعد ما عصرناه. إذا بقى هذا المي بالبصل ما عصرناه، يعني ما تخلصنا من عنده، راح يطلع عندنا اللحم بعجين يعني معجن، فلازم نتخلص منه. هنا ضفت الفلفل الألوان. أنا طبعا هنا هم ثرمته بمحضرة الطعام وتخلصت قدر الإمكان من المي مالته. الطماطة أنا ثرمتها بإيدي، ما ثرمتها بالمحضرة، لأن إذا نثرمها بالمحضرة راح تنمرد، إحنا مريتها تنمرد. هنا ضفت التوابل، ضفت اللحم والليه، الملح يكون حسب الرغبة، وطبعا المعجون ضفته ونبدي نعجن. أنا هاي المقادير كلها راح أكتب لكم إياها بصندوق الوصف. هسه نجي للعجينة. انتم مخيرين بين الاثنين، يا اما تاخذون العجين انت تسووه بالبيت، يا اما تاخذون هذا خبز الصاج متوفر بالاسواق يعني ورخيص. وان شاء الله هنا طريقتين سهلات. هسه نجي لطريقة عمل العجينة. انتو بكيفكم الكمية اللي انا اسويها انتو ضعفوها. هسه عندي هنا انا تقريبا كوب ونص من الطحين، خليت عليه خاشوقتين زيت، خليت هنا تقريبا خاشوقة كوب ملح. المي هنا ما اقدر انطيكم القياس، لان الطحين نوعيات، اكو طحين يشرب مي واكو طحين لا ما يشرب. اني كوب ونص الطحين مالتي تقريبا اخذ من عندي كوب مي. انتو شوفوا الطحين اللي عندكم، مو رأسا تخلون المي، يعني خلوا شوية شوية من نايم من تلم عندكم العجينة. هنا من بعد ما لمت عندنا العجينة، هسه نبدي نقطعها. انتو قطعوها بالأحجام اللي تردوها. هسه كملنا تقطيع وكورنا العجينة، نبدي نشتغل بها رأسا، لأن هي ما بها لا خمرة ولا شيء، ما يحتاج تخمير، بس نغطي الوجه حتى لا يبس ونبدي نشتغل بها. بدينا رأسا نشتغل بالعجينة. قلت لكم إنه هي ما تحتاج تخمير لأن ما بها خمرة. نخلي جواها شوية طحين حتى سهلة بالفرد إنه تنفرد. هسه كملت فرد العجينة. أنا أريدها بهيك بهالسمك هذا، حاولوا تخففوها. هسه نخلي اللحم وخلوا على الأطراف، إذا ما خليتوا على الأطراف، الأطراف مالتها راح تحترق.
فحاولوا تخلون اللحم على الأطراف. هسه بأي طاوة عندكم تلتصق نخلي القليل من الزيت ونمسحها. نجيب العجينة اللي فردناها ونخليها بالطاوة ونقبقها، ونخليها تقريبا 5 دقائق على نار متوسطة ونتفحصها. إذا شفناها استوت من الأسفل نطلعها ونخليها بصينية فرن، مخلين بيها ورق زبدة ونخليها بالفرن فقط على العين الفوق، يعني شايلين العين الفوق فقط، ويعني تقريبا تاخذ لها هم من 5 دقائق إلى 7 دقائق. هسه نجي على الطريقة الثانية. أي صينية فرن عندكم مخلين بيها ورق زبدة ومخلين خبز الصاج بيها، ونبدأ إن نخلي اللحم، وهم أكد على الأطراف، خلوا على الأطراف، إذا ما تخلون عندكم على الأطراف راح تحترق. كملت فرد اللحم. هسه وين أوديها للفرن. أصعد سيباية الفرن اللي فوق وأخلي الصينية أتفحصها. إذا استوت أنزل السيباية اللي جوا وأشغل العين الفوق على نار ناصية. وهذا لحم بعجين كملناه، هاي بالعجينة اللي سويناها وياكم، وهذا بخبز الصاج اللي جاهز. وإن شاء الله جربون الطريقتين وإن شاء الله تعجبكم.